السلام عليكم. اليوم غادي نخيطوا العبايه اللي فصلنا. اول حاجه غادي نحتاجوا ليها غنديروا الدونتيل الجهه الاماميه ديال الثوب، يعني ماشي الظهر الامام ديال الثوب. والخط اللي درنا هنايا هو اللي غادي نتبعوه، يعني هذا الطراساج هو اللي غادي نتبعوه باش يجينا الدونتيل هو هذاك في الوسط. يعني ما نقطعوش الثوب، غير غنديروا داك الطراساج هكايا باش غير نعلموا. اما الدونتيل ديالنا بحال هكا غادي نحطوه على هذا الطراساج على هذا الشكل، ونتبعوه بالماكينه نيشان حتى النقطه اللي وقفنا فيها. هنا درت فيه 30 سنتيم، هنايا درت فيه 30 سنتيم. غنتبع الخط ديالي، ها هو هي النقطه اللي درناها صافي، ونتبع الخط ونكمل معكم. خيط الدونتيل ديالي بالماكينه على هذا الشكل، ونردو البال شويه على حساب الدونتيل شويه قاصح، ماشي داك الدونتيل اللي رطب دغيا كتقطع الخيط في الماكينه اللي عندها بحال هاد الماكينه اللي عندي صافي. ونتبعوا الخياطه ديالنا عادي، نتبعوا داك التراساج ديالنا عادي حتى نوصلوا للنقطه اللي وقفنا فيها هكايا. صافي هنايا ملي وصلنا للنقطه غادي نديروا داك المثلث، يعني داك المثلث اللي غيجي في الوسط ديال العبايه. غندوروا الثوب كامل الجهه الاخرى، غنحطوا الصباط، غنهزوا عفوا الصباط ونحطوا الابره، نخليو الابره في الدونتيل ونقلبوا الثوب على هذا الشكل كامل باش يجينا مثلث مقاد بحال هكا. وعاد نصاوبوه بهذا الشكل وندوزو عليه بالماكينه حتى هو نقادوه مزيان باش يجينا مثلث هو هذاك، ما يجيش واحد الجهه طالعه وواحد الجهه هابطه بحال هكا صافي. ونتبعوه بالماكينه نيشان ونتبعوه حتى الاخر. نعاود لكم هنايا وكنحطوا عليه الطونطيل الجهه الاخرى باش يعطينا مثلث مقاد. وغير بشويه علينا حتى نقادوه مزيان ونبداو نخيطو. صافي من بعد ما خيطنا جانا المثلث على هذا الشكل كيجي نيشان مع النقطه اللي درناها في الطراساج. دابا ندوزو الخياطه في الجناب باش يثبت لينا هذا الدونتيل. غنبداو من الفوق ونمشيو نيشان مع داك المثلث ونطلعوا الفوق، يعني على هذا الشكل هذاك كما اللي كنوريكم في الصوره باش يجينا الدونتيل شاد مزيان. وبالنسبه للخيط نديرو الخيط الابيض، حيت واخا عندنا العبايه في هذا اللون هدايا، ولكن الا درنا شي خيط اخر غادي يبان في الدونتيل خايب، يبان بحال شي عيب. اللهم نديرو الخيط ديال اللون ديال الدونتيل صافي. هنا من بعد ما خيطناها مزيان وثبتناها مزيان كتعطينا هذا الشكل على هذه الطريقه هذه. دابا اول حاجه غنديروها غنقادو الكتاف ديالنا، غنجيبو الظهر مع ديال الامام بحال هكا ونقادوه مزيان. انا هاد العبايه عندنا فيها الكتاف طايحين شويه علينا، ونقادوها ونديرو سنتيم ديال الخياطه كنشدو في الثوب، ما نديروش كتر باش ما تجيناش العبايه قصيره وعلى حسب العبار اللي خدينا صافي. ونخيطو الكتاف ديالنا الاول، الكتاف الاول، الكتاف الثاني باش نمشيو نديرو الاكمام. هاد العبايه كتكون زوينه وبارده في رمضان، يعني اللي بغى يصلي بها التراويح ولا اللي بغى حتى اللي بغى يدير شي مشروع راه هي مشروع زعما مربح.
وما كتكلفش بزاف ديال الحوايج، ما فيهاش تماره، يعني البصره ديالها راه باينه. صافي دابا نديرو الاكمام ديالنا. الكم الاول اول حاجه غنديرو واحد الكرانه ديال الوسط ديال الثوب ديال الكتاف بهذا الشكل، باش نشوفوا واش العبر هو هذاك. هكا ندير واحد الكرانه صغيره صغيره باش غير نعلمو بها وصافي. صافي ندير ليها الفنيتات ديالي بهذا الشكل، ونكملو الكم ديالنا بهذه الطريقه. على هذا الشكل. وداك الطرساج اللي علمنا فيه الحد ديالكم، حيت هذه بحال كما قلت لكم الكتاف طايحين، ماشي بحال الخياطه ديال الايفازي ولا ديال التركيز. ضروري من العبار باش نشدو العبار هو هذاك. صافي نتبع بالخياطه في الجهه اليمنيه ديال الثوب، نعاد نرجعو للجهه الاخرى بهذه الطريقه. صافي ونمشيو للجهه الاخرى حتى هي نديرو نفس الطريقه. نبداو من النقطه فاش وقفنا، هي فاش غادي نبداو الخياطه، باش ما يجيناش لكم معوج ولا ما مقادش. بهذه الطريقه هذه. قادوها مزيان ونكملو. انا نوريكم على الكتف الاول والكم الاول، ومن بعد نكملو باش ما يجيش الفيديو شويه طويل. ديما كنقطعوا الخيط، فيما نساليو نقطعوا الخيط باش ما تراكمش علينا الخدمه. هنايا الكم الثاني، يعني غنديرو نفس الطريقه في الكم الثاني. ندير واحد الكرانه على هذا الشكل، ونبداو نشوفوا العبر واش هو هذاك. بعض المرات كيكون الكمام مختلفين، الا الثوب كيزلق، يعني الثوب كيدخل لك الا تنفصلو ما كيبانش، ما كيجيناش نفس العبار في الكمام. من الاحسن نعبرو قبل ما نخيطو، دائما ناخذ الاحتياط ديالنا. وهذا الثوب هذا ديال الريحانه راه هي يعني فيه الخيط بزاف، يعني لا في تقتيل الخياطه ولا شي حاجه الثوب كيتخربق ليك. بهذا الشكل ونخيطوها حتى هي بنفس الطريقه اللي درنا في الجهه الاولى، غنديرو في الجهه الاخرى. صافي حتى نوصلوا للنقطه ديال الاخر، ونسد الخياطه ديالي، نمشي للجهه الاخرى حتى هي نفس الطريقه. دائما كنبداو من النقطه فاش بدينا، هي فاش غادي نكملو. بالنسبه للجهه الاخرى بهذا الشكل.
صافي. نسدو الخيط ديالنا على هذا الشكل بنفس الطريقه. دابا نجيبو الاكمام اللي خيطناهم هادو. عندي هنا الدونتيل، غندير الدونتيل للكم الاول. اول حاجه غنديروها غنطويو واحد نص سنتيم ولا سنتيم ديال الخياطه ونحط عليها الدونتيل ونخيط. يعني ماشي غادي نخيط نص سنتيم بوحدو والدونتيل بوحدو، لا غادي نطوي ونخيط نفس الوقت. غادي نطوي ونبقى نخيط نفس الطريقه حتى نسالي الخياطه ديالنا. نخيطو نفس الوقت. هذا الشكل حتى الاخر. صافي. من بعد ما درنا الدونتيل ديال لكم الاول هو هذا على هذا الشكل، كيجي هذا اللون زوين في العبايه. صافي. دابا نخيطو الجناب حتى لتحت ونخيط الجانب الاخر حتى هو حتى لتحت، نجمعوها في الجوانب بجوج هكايا باش نديرو ليها لاستيك ونديرو لوغلي والعبايه ديالها تكون موجوده. يعني كما قلت لكم البنات ما كتاخذش بزاف ديال الوقت في الخياطه. صافي. نبقاو نخيطو شويه، ديما كنقادو الثوب الا كنخيطو باش ما يجيناش شي عيب ولا شي حاجه متفاوته. قادوها مزيان. بهذا الشكل. كنسدو هنا الخياطه في هذا الجنب هذا، كنسدو الخياطه بالجنب ديال التركيز هنايا. نقادوها مزيان باش ما تجيناش واحد الجهه طالعه واحد الجهه هابطه. صافي. نكملو حتى لتحت ونفس الشيء غنديروها للجهه الاخرى حتى هي. صافي. من بعد ما خيطنا الجوانب بجوج دابا غنديرو لاستيك. هنا عندي بلاستيك 16 سنتيم اللي درت فيه يعني غادي نسد الخياطه ديال اللاستيك نخيطو. عاد غنديرو في العبايه وغادي نجيب الجهه الاولى باش بدينا نخيطها هي باش غادي نديرو لاستيك ونبقاو نجبدو ونخيطو حتى نساليو. هذا الشكل نقادوه مزيان. دائما الجهه فاش درنا الخياطه هي فاش غادي نحطو لاستيك. هذا الشكل. وهنايا غنبقاو نجبدو لاستيك باش يعطينا داك الكشكشه. هذا الشكل كتكون نتيجه زوينه بزاف بحال الشكل ديال الوريضه. صافي. من بعد غنمشيو نديرو لوغلي ديالنا. غناخدو سنتيم على سنتيم يعني 2 سنتيم ونبداو نديرو في لوغلي على هذا الشكل. ودائما نكونوا على بال باش يجينا لوغلي هو هذاك مقاد، ما تجيناش. انا بدلت الخيط البنات، درت الخيط اللون ديال العبايه حيت دابا الا غندير بالنسبه غير للدونتيل هو فاش كنديروا الخيط الابيض من بعد ما غنديروا لوغلي وغنديروا الفولار الاحسن نديروا اللون ديال العبايه
باش ما يبانش داك اللون البيض شويه كيكون خايب في جوج د الالوان كيجيش معاه. اللهم تبدل لي الخيط. صافي كنديروا الغلي ديالنا على هذا الشكل، تنساليو نمشيو نقادو الفولار ونديروا ليه حتى هو الطونطيل. هنا عندي الفولار البنات، اللي عندها السورجي دير ليه السورجي ما يكون من الاحسن، اللي ما عندهاش السورجي ماشي مشكل، كطوي نص سنتيم على هذا الشكل، نص سنتيم على نص سنتيم كما كيبان لكم هنايا كما درت انايا. صافي وكنبقاو نخيطو كامل الجوانب بجوج بهذا الشكل ونديرو ليه حتى هو الدونتيل ديالو. هنايا في هذا الفولار خديت 50 نص مترو، عفوا عندي نص مترو، يعني الثوب كامل ديال العبايه كنديرو فيه 3 مترو، 2 مترو ونص كنديروها في العبايه، وداك نص متر اللي كيبقى كنخليوه للفولار. كتجي زوينه بزاف، حاجه مغايره زعما مغايره لداكشي اللي كنلبسو. طريقه حتى هي بسيطه ديال الفصاله، يعني اي وحده مبتدئه تقدر تفصلها في غتبدا بها زعما راه غتعلم فيها، ما فيهاش بزاف ديال القواعد. صافي نكمل على هذا الشكل، نطويو نص متر على نص متر حتى ندوروها كامله على الفولار ديالنا. صافي من بعد ما سالينا العبايه ديالنا على هذا الشكل درت ليه الدونطيل الفولار، النتيجه هي هذه، كتكون زوينه بزاف على هذا الشكل. الكمام ديالنا هما هادو كيكونوا الكمام طايحين، عطينا هذا الشكل هذا بهذه الطريقه، كتكون حتى هي زوينه بزاف. الكميمات راه لكم دوك الدونطيل اللي درنا ليه لاستيك حتى هو كيعطينا هذا الشكل بهذه الطريقه. الكمام الثانيين عندي الفولار كما كتشوفوا ملي خيط الطونطيل حتى هويا. صافي العباية على هذا الشكل. شكرا بزاف، الى فيديو اخر ان شاء الله.